يا بنتي يلا عايز اكل. انا جايبه لك منديله وجايه. يا رب انه يخلص. طب شيل عني طيب. تعالي. بقول لك عايزه اتسحر، ايه اللي انت جايباه ما ده؟ احلى سحور مندينه. يعني ايه مندينه دي؟ مندينه يعني فول جلابه، احلى اكل يمني. ايه الاسامي الغريبه دي؟ فلافل مصري على يمني. انا عايز فول، ده ايه ده؟ انا مش فاهم حاجه. فول جلابه، فول عادي، بيض اومليت، ايه الصينيه التانيه دي؟ هاتي الصينيه دي. مش فاهم حاجه. واحلى مطبق كل الانواع. انا بقول لك جعان بقى، انا مش ناقص. انا جعان مش عايز ترابيزات. لا هتاكل. اهدى جعان اهدى الاول دلوقتي. اهدى بس اهدى. طب شوف المطبق ده عشان تسكت. ايوه. ايه بيجنن صح؟ احلى مطبق عنده، مطبق خضار، مطبق باللحمه والتميس الحلو. هو ده السحور؟ ايوه هو هذا احلى سحور، عمرك ما تلاقيه، المكان الوحيد اللي بيعمل احلى سحور باحلى عروض. انا هاجي هنا كل يوم. طبعا. اهي. ما حدش بياكلني غير امي. معلش مندينا هون بأكل كل الناس الاكل الحلو. طلع احلى اشي المطبق عندهم كل الانواع. عجبك يعني ولسه لو عصرت عليه عصرة ليمون. اصبر انت اصبر. ايوه الله. ايوه. ايوه قول يا ابني. ايوه اتفضل. ها نقعد بقى. نقعد. ممكن اقعد انا كمان اكل؟ عايز اقعد. لا اصبر لما انا اخلص اكل. صح. مش معايا. كنت ضمن لكم ترابيزه ثانيه. ماشي. شكرا لحضرتك. عايز اخلص الشغل بقى. لا ايوه صح. الله. فجرة جدا. تسلم هو ده ايه؟ ايدك. انا مش فاهم حاجه. ده عيش تميس. ايش ايه؟ تميس. فاهميني ايه الكلام اللي هو بيقوله ده؟ التميس هذا خبز مخصوص للاكلات اليمنيه والخليجيه. انا مالي، انا راجل مصري عايز اكل اكل مصري. فين الفول؟ ما هو قلت لك ايه ده؟ ايه ده؟ ده فول مصري. فول مصري. ده فول مصري؟ وسيب لي جلابه ليا الي انا ولا يسري. ايه اللي جلابه ده يعني؟ ده فول يمني مخصوص معمول بطريقه وإيه ده؟ معينه. إيه ده؟ اشرح له. ما بدك شوف. بقول لك ايه، فين العيش؟ فين العيش؟ هو هذا العيش. تميس مع فول الجلاب. فين العيش البلدي بتاعنا؟ لا النهارده هتاكل اكل منديل. انا مش فاهم حاجه. معلش لما تاكل هتفهم. جرب العيش التميس. وفين صاحب المطعم ده؟ ناكل بقى. مين اللي بيقع تحت ده؟ يعني ممكن اكل؟ مش مهم. ده عيش بلدي. ايه ده؟ ايه ده جاب لك ده اخر خدمه. بسبوسه قول يا ابني. هو قرب بيقدم؟ ربع ساعة. الاسكندراني. عندكم عيش اهو. عيش مخبوز هنا.